شو بدي اعمل يا اختي؟ شو بدي اعمل؟ جلد يا عيال. ايه دقيقة بس ثانية. خدي راحتك خدي راحتك. شو هالقلوب، شو هالقلوب الحلوة. روح يا مجروح. شو هالقلوب. تعرفوا شو أكتر غنية بتحبها ليليا يا عيال؟ دقيقة أنا بسمعها وهي ساكتة. تمام يلا. بتعرفي إذا بتعرفي؟ إيه يعني والله إيه؟ بتكوني جدعة. طب يلا خلينا نسمع دقيقة، خلينا نسمع ونشوف. تمام يلا، 1 2 3. ثواني. هذا الكلام. هاتوا نشوف إذا شاطرة. ارحب يا رصان، أنا قاعدة بتفكير ليليا يا عيال. دقيقة نسمع. يلا. شفت شلون؟ يلا عاشت ليليا. دعم يا عيال دعم. عاشو بس مالي عشقك يا قمر، عشقك يا عشق قمر. موت ولا صوت. بعدك يا هلا واسماله، وحبه وعيني تجماله، ازعل منه ورجاله. يلا عاشو عاشو يا عيال. والله جبتيلي عدلتيلي المزاج. شفت شلون؟ بعجبك للوش، بعجبك، انا بعجبك. والله كفو كفو. احذري شو بدي هلا. بدك ياني غني؟ yes. ما عندي اورج، ما عندي اورج، الاورج مو موجود، ما عندي والله. يعني هلا يا هبه انت ما بتغني الا بالاورج؟ اونس واحد اصلا، صدقيني لو غنيت بالاورج راح انت تنبسطي معانا والله. طب امتى بدك تغني لي وقت اي يكون في ساعة أورج؟ بتفتحي؟ إمتى نحن بيكون في كل يوم أورج؟ بنفتح من الساعة 11 بنضل الثنتين 3. اي ساعة بتفتحي انت؟ لا بكره فيني افتح من بكير، لانه انا اليوم كان عندي شغل مثل ما قلت لك، وامبارح نفس الشيء، واول امبارح، اول امبارح فتحت بس كثير مأخر، فتح شي الساعة 3. اها خلص بكره سهرة عرفتي؟ ليليا عنا. تمام يا عيال؟ خلص. شوفي. ايه؟ شوفي هبه، اذا هلا خسرت ماني جاي اسهر. يا عيال كذا ما يصير، هي ضيفتي لازم تفوزوها، لا حد يفوزني، فوزوها لها وضيفوها بعد. خلاص كفو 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 ادعموها لها، عيالي، هي كفو. ضيفتي لا تدعموني انا. لا ما معقول، يلا حيخلص يخرب بيتكم، حتبكوني مرة ثانية ما بدي. شو يا عيال؟ روحوا ادعموها. والله عيالك ما حدا عم بيرد عليكي. شايفة والله؟ لانه فاتحين، والله شايفت لك كلهم فاتحين بث، بتعرفي من امتى؟ من الساعة 10:30. سكرت ساعة وبعدين رجعت، ما خلصنا، بعد ساعة رجعت، عاد قضيناها تحديات. بلشوا بلشوا عيالك، يا بلشوا للوش ما بلشوا. حدا قدك. مين اللي عم يدعم؟ مين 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 مين؟ شفتي شفتي مش شو عارفة. اسمه؟ شو اسمه؟ هزاع، هزاع القحطاني. إيه، راشد. سمع كلامي، روح راحوا لعندك. شوفي يلا فوزوها يا عيال، خلوها تفوز، خلوها تفوز. تستاهل تستاهل. يلا روحوا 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 يا عيال. هذا حكي روحوا يا يلا. هبة. خليها تستانس، روحوا. هذا حكي يا هبة. كفو كفو كفو. كفو كفو كفو. والله انك كفو يا هبة. خلاص يلا فوزوها يا عيال، بس بشرط. ايوه. بتمثلي مقطع، انا هيك وعدتهم. تمام؟ لا ما حمثل لك مقطع، حاحكي لك شيء ثاني. طب يلا يلا يا عيال، يمكن تعطينا شيء احسن من اللي نبي. خلاص خلوها تفوز. ايه. سكروا لي خطي الازرق. ايه. سكروا لي خطي، ما ابي. ليكي رح اقول لك. ها. اصعب شيء، يعني اصعب شيء بالحياه، هلا سهل كثير تقولي للمغني غني. صحيح. وسهل كثير تقولي للعازف صحيح. اعزف، وسهل كثير تقولي للشاعر يقول لك شعر. يا ماجد. بس للممثل إيه؟ كثير صعب تقولي له مثل لي. لانه التمثيل انت بتعرفي اخذ بعرف، وعطاء. فهمانة فهمانة، بعرف، ولازم وبال location والكاميرا قدامك، فهلا صعب عليك، انا عارفه هذا الشيء. ولازم يكون عندي شريك يعني احكي انا وياه، عرفتي؟ بحاول نتحاور انا وياك. مثلا هذيك المرة لما فتحت مدام وفاء، اللي هي والدتي بباب الحارة في ريال يعني، ايه كان فيني عم بحكي انا وياها وتقول لي حاجة تعملي هالقصص وحاجة تحبي جوزك أكثر مني، وأنا أقول لها يا أمي أنا بحبه، فإنه إيه هي عم ممكن، تفتح، عرفتي؟ قالوا لي صح، فبتقدري هي تعملي بالبيجو هالقصص. صح؟ ايه هي بالبيجو انا بعرف، بس هلا كانه ما عم ما تفوت. عاد طلعت، عم بيكتبوا لي انه ليش ما عاد طلعت، فانا ما بعرف حسب للامانة. الظروف، حسب الظروف. يا عيال ما خليتوها تفوز ليليا، ما خليتوها. يخرب بيتكم من حالكم، بدكم تضلوا تبكوني، يخرب لك الله شو بقول لكم، ان شاء الله ببعث لكم 12 سوا، نار وبارود وهواء وفقر ودين وغضب صلي على الوالدين النبي، صلي على وصياح ونياح وغزر بالماء. صلي على النبي، صلي على النبي. ما عاد بدي، ما خليتوا فيها شيء، ما قلنا لكم لا تخسروني، لك انا ما قلت لكم لا يلا راضوني، يلا خلص راضوني، يا انا عيال، زعلانة. راضوها راضوها، تستاهل والله ليليا تستاهل. يلا يا عيال يلا راضوني، راضوها خلاص. بتعرفوا شلون تراضوني طبعا يعني. شو ليليا، خرجت تمثلنا مقطع من باب الحارة على الخفيف، خرج ولا لا؟ شلون هيني قلت لك دعوة كاملة من باب الحارة. لا بدنا شيء تمثيل هيك مثل ما كنتي، بدنا لطفية، وما خجلتك، نحن بدنا لطفية. وما خجلتك. ما هي هي لطفية مطفية. ايه. لطفية مطفية هلا. ها يا عيال شو ما بدكم دعوة؟ شو بدكم طيب؟ قولوا لي. حكوها comment، ايش تبون؟ قولوا لي شو بدكم، شو بدكم؟ قولوا لي. طب هاتي احكي معي طيب، قولي لي شيء يعني نخترع حوار انا وياكي لنعمل لهم شيء. بدي اتذكر لك لطفية، ولي على قامتك لهلا نايمة، صارت الدنيا ظهر ولي عليكي لهلا نايمة. وما تقومي انتي تهزي لي خصرك وتفوتي على هالمطبخ تجلي وتطبخي وتنفخي، ولا انا بدي اقعد خدامه لحضرتك ولا ولك حضرة من جنابك يحرق عينك من حالك، ولك من الصبح قاعدة نايمة حضرة جنابك لهلا، ما بيصير. يلا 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 يلا، اصلا انا ابن عمي قال لي إيه؟ انه نام امتى ما بدي وفي امتى ما بدي، وانتي وضرتي بتروحوا بتطبخوا لي الطبخات اللي انا بدي اياها وبتعملوا كل البيت، فهمتي؟ يلا تحركي من هون. كفو يا عيال، كفو، عطوها صفقة، عطوها صفقة، كفو كفو كفو، عطوها صفقة، عطوها صفقة. كفو يا عيال، كفو كفو. لا تقولوا لي. ختامها مسك اليوم. بتعرفي ليلي قد صار لك بالبيجو؟ ليلي قد صار لك؟ هذا الشهر الثاني. okay، صار لي شهرين و10 ايام و15 يوم تقريبا. بس هيك؟ ايه والله، بس كأنه صار لي سنة سنتين. بس انت عم تفوتي اكثر مني بكثير. ما يعني عندي شيء، انا ما عندي شغلي، شغلي موقف، ما عندي حفلات، ما عندي شيء، بتعرفي الوضع انت. فمبسوطة معاهم بالبيت، كل يوم بنغني وكل يوم ننبسط، كل يوم هيك تغير جو. وين بدي اروح؟ رحت على المول ورحت على الصالون وما خليت شيء. وبعدين هبه انت وين هلا؟ وين قاعدة؟ انا هون بدبي. اخي والله يا انا طاقة قلبي لاطلع على دبي. انت مالك هون؟ اول شيء انت مو هون؟ شكرا سعد، سعد شكرا كثير، سعد شكرا كثير، شكرا كثير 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 على كل الدعم. يا انا مشتاقة اسافر والله، طاقة. انت مالك بدبي؟ انا مبالي انت هون والله. لا يا baby انا بالشام. عن جد؟ إيه والله العظيم فكرت انك بالامارات. مشتاقة مشتاقة اجي على دبي. عن جد انت؟ ليكي دقيقة خليني اروح شيل هذا. يلا شيلهم، يلا شيلهم هلا. ايه شيلهم، طيري البس ورجعيه. يلا استني. بن نمران ارحب. ها ضبطتكم ولا ما ضبطتكم؟ ضبطتكم ولا ما ضبطتكم؟ يبعت لك، يبعت لك، روحنا البكاء هيك. ها هيك بدي اياكم. إيه بدنا فرح، بدنا فرح، ما بدنا بكاء. ايمتى اخر مرة كنتي وين بدبي قاعدة ليليا؟ بدبي؟ وين قاعدة هلا انا بدبي؟ شغلي بدبي، بس بيتي بعجمان. يبقى بعيد والله شوي عليكي، ما بعيد؟ بس لانه هلا ما في شغل. معلش معلش، تزبط الامور وبتزبط الامور. انا يعني اول ما يفتح الطيران بشكل رسمي ونقدر عن جد اصلا نسافر ونروح ونجي مثل قبل، اول سفرة رايحة على دبي. امتى اخر مرة كنتي هون؟ هون ما في هلا، ما في طيران. لا لا، امتى كنتي هون اخر مرة بدبي بالامارات؟ امتى كنت براس السنة، انا عيدت هنيك. عن جد؟ اي والله. والله انا مبالي انت هون، عن جد مبالي انت هون. قعدت براس السنة، قعدت 10 ايام او اكثر شوي. حلوة الاجواء بتجنن. لا انت يا نصار، حلوة الاجواء هون صح؟ براس السنة بتجنن. حلو. اكيد فيها يعني فظيعين على التطور. ايه ايه، ما بتملي. إيه ما شاء الله. إيه. ما بتملي صحيح، ما بتملي. هلا الشغل شو انه في لسه عم تطلعوا ولا ما عم تطلعوا ولا شو الوضع؟ هلا شوفي، الشغل شلون بدي لك فتح، بس فتح مو بشكل مثل ما كنا مرتاحين اول يعني. لا لا لا، يعني مو مثل اول. انا ماني حابة إيه، بس ارجع إنه ليكي اذا بتقدري هلا يعني انا اعتقد فتحت البلد ماني حابة هيك بهالوقت. رجعوا فتحوها. ان شاء الله. فتحت، بس بدي تكون امور احسن من هيك، لازم تكون احسن من هيك. الامور عندنا هون كانه ليليا كانه ما في كورونا هون، ما شاء الله ما شاء الله ما في كورونا، عرفتي؟ يعني بتروحي باي مكان. ايه لا عن جد بتطلعي بتروحي بتسوي شو ما بدك، يعني مخالفة على كل شيء. الحمد لله نظموا لنا الامور مثل ما بدنا، يعني الكمام ما بينشال، وين ما بتروحي معقم، يعني الامور بخير. هذا شكله كورونا. بس شغلي انا مو حابة لا تفتح بقية الدول، هيك بيكون احلى احلى. اما إيه هيك لا ما بدي. إيه والله عن جد. ولك يلعن اخته، يلعن اخته، يلعن اخته. حبيبتي بالعكس. المهم للوش ما بدنا نطول عليكي، اكيد انت تعبانة. خليني انا بدي لك تاخذي تحديات ثانية. انبسطنا معك كثير، وحبيت انا اضيفك عندي وتعرفت عليكي مشان نلعب تحديات دائما. بس من الاخر خليني اقول لك يعني دائما، بس بدنا حماس يعني اكثر من هيك، مو تجي اخر الليل تعبانة يا للوش. والله لدبك دعوه والله. تفضلي. بتفهمي كل اللي عندك من اول ما بدي فوت لعندك، ما في. طبعا طبعا. مشان دائما ليليا بدنا الحماس يكون اكثر من هيك، يكون حلو. تمام؟ اتفقنا؟